والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أخواتي في الله، كنتمنى تكونوا بصحة جيدة إن شاء الله. فاليوم إن شاء الله جيتكم فيديو جديد على قناتي وقناتكم أنس مروكن. قبل ما نبدا لا فيديو ما تنساوش تدعموني بالاشتراك في القناة، الله يكرمكم، باش هكاك نتحفز ونزيد نحضر لكم فيديوهات جداد. فاليوم ان شاء الله جيتكم فيديو جديد على قناتي. غادي نحضر معكم كيكه او كيك والشوكولا. كتجي ما شاء الله في المذاق روعه روعه. وعلى حسابي جربوها لوليداتكم. فاليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم لي زانغريديون. غادي نحتاجو 4 ديال البيضات، خصهم يخرجوا من الثلاجه قبل باش يشدوا حراره المطبخ. غادي نحتاجو كاس ديال الزيت، بالنسبه انا عبرت لكم بالكاس ديال العنبه باش ما تدوخوش. غادي نحتاجو كاس ديال السنيده وكاس الحليب بارد. غادي نحتاجو 3 الكيسان ديال الدقيق او الفرص كما كنقولوا حنا. غادي نحتاجو 2 ديال لي ساشي ديال بيكين باودر. غادي نحتاجو ساشي ديال سكر فاني، وغادي نحتاجو 2 ديال لي ساشي ديال الكاكاو. بالنسبه للكاكاو اللي ما كانش عنده هاد لي ساشي متواجدين في المنزل، يمكن له يستعمل الشوكولا اللي كنحضروا الوليدات في الحليب. بالحق يستعمل كاس العنبه. دابا ان شاء الله غادي ندوزو باش نحضروا الكيك ديالنا. دابا ان شاء الله غادي نضيفو بيضه الاولى، ثم البيضه الثانيه، وثم نضيف البيضه الثالثه، والبيضه الرابعه. غادي تضيفوا كاس ديال سنيده. بالنسبه انا ما عرفتش كيفاش تمشات اللقطه اللي ضفت فيها سنيده. بالنسبه ضيفوا كاس ديال سنيده مع 4 البيضات اللي قلنا دابا. وغادي نطربوهم بالباتور، ولا اللي عنده مولينيكس ولا اللي عنده طراب يدوي، المهم طربوهم نطلعوا البيض ديالنا. وغادي يبان، غادي ما غيبقاش صفر، غادي يرجع في البياض، يرجع بيض. هانتوما كما قلت لكم. دابا نضيفو كاس ديال زيت المائده. غادي نطربوه عاوتاني. تعكس لي غير بديك اللقطه. دابا ان شاء الله غادي نضيفو كاس ديال الحليب بارد اللي قلنا. غادي نحتاجو ساشي ديال سكر فاني. بالنسبه للخمارات غادي نضيفهم بوحدهم مع الطحين، نخلطوهم مزيان مع الطحين وعاد نضيفوهم باش كيتفاعل الطحين مع الخميره الكيميائيه. دابا غادي نخليو هاد لوبول ديالنا في واحد الجانب.
دابا جبت مول اخر، غادي نضيف فيه كما قلنا ديك الكيسان 3 ديال الطحين، غادي نضيف معاهم ديك جوج ديال لي ساشي ديال بيكين باودر، غادي نخلطوهم مزيان بسباتول باش كيتفاعل معاه. هانتوما كيما شفتوا. دابا غادي نخليو البول ديالنا في جانب. دابا غادي نجيبو البول اللي خليناه، غادي نخويو نضيفو عليه ديك جوج ديال لي ساشي د الكاكاو، نغربلوهم باش ما يبقاش الحبيبات في الكيك ديالنا. نضيفو الساشي الثانيه، ما بغيتش ندير تسريع الفيديو باش تستافدوا. دابا ان شاء الله غادي نخلطوا قبل سباتول ديالنا شويه، وعاد نخلطوه بلو باتر. دابا غادي نجيبو لو باتر ونخلطو مزيان. انا كتعجبني تكون الكيك مغلوقه، اللون ديالها مغلوق، وعزيز عليا كيك او شوكولا احسن من الكيكه الاخرى اللي كتكون بيضه. فغادي نبقاو نخلطو مزيان باش ما يبقاوش ديك الحبيبات. بالنسبه انا كما قلت لكم راني غربلتها. دابا غادي نضيفو ان شاء الله دقيق. بالنسبه للدقيق غادي نبقاو نضيفو بشويه بشويه كما قلت لكم. ديروا غير 3 الكيسان ديال العنبه، ما تزيدوا ما تنقصوا عليه، كيجي حساب اكزاكت. غادي نضيفوا القدر الثاني.
دايرين مع الحجر الصحي؟ كاين شي ملل؟ دابا غادي نضيفو داكشي اللي بقى. حاولوا تجمعوا حتى الجوانب ديال لو بول. فرمضان المبارك قرب، قاتلو غير سيمانه هو معانا. كنتمناو اللهم بلغنا رمضان، وان شاء الله يرفع علينا هذا الوباء في القريب العاجل. ندعيو الله باش يستجب لنا، ما يكون غير الخير ان شاء الله. دابا ان شاء الله جبت المول اللي غادي ندير فيه، غادي ندهنو بالزبده، شي معلقه ديال الزبده جبت، ضروري الدقيق باش ما تلصقناش الكيك. كما قلت لكم ما بغيتش ندير تسريع الفيديو اول مره. قصت ديك الطويجين، ماشي مشكل. دابا غادي نضيفو الدقيق، ندوروه على الجوانب مزيان باش يلصق. حنايا كنخدمو حنا نقيو البلايصه اللي نخدمو فيها باش ما نبقالناش روينه، واش حتى النفس ديالنا كترتاح كتبغي ديري الحاجه. دابا غادي نضيف الخليط ديالي، هاد الكيكه عندي معاها ذكريات. اول مره غادي نصاوب كيكه هي هذه اللي شاركت معكم دابا اليوم، وما شاء الله كانت اللي دقها قال لي عطيني الوصفه ديالها، كتجي ما شاء الله هائله هائله هائله. جربوها على حسابي. دابا ان شاء الله غادي ندخلها الفران. كما قلت لكم غادي نشارك معكم واحد صوص شوكولا، كيجي صوص ميغوار لامع. دابا غندخلوها للفران ونرجع لكم باذن الله.
دابا كما قلت لكم جيت نشارك معكم لاصوص. خصنا نوجدوها قبل ما نخرجوا الكيك ديالنا باش كتلصق عليها ديك لاصوص. دابا غادي نحتاجو كاس ديال الحليب. انا درت كميه شويه وفيره باش تكفيني. جوج ديال لي ساشي ديال كاكاو، شي جوج معالق ديال الزبده. ما نديروش فيها سكر. وغادي نحتاج باش نتقل كما قلت لكم لاصوص، غادي نزيد عليها الشوكولا. وانتم معي. دابا ان شاء الله غادي نضيفوا كاس الحليب. بالنسبه للزيت نضيفوا جوج المعالق، نسيت ما قلت، وتكون غير على نار مهيله شويه. ونبقاو بالتخليط. غادي نضيفوا ديك جوج ديال الزبدات. انا بالنسبه راني عبرتهم، غير عيني ميزاني حيت موالفه كنصوبها. واخا نطيبوها تبقى شويه زعما تبان لكم زعما باقا جاريه، مع الوقت شويه كتشد راسها. لما نجيو ندعوها في الكيك ديالنا كتلقاوها شدات راسها، هي كل ما بقات كتشد راسها. دابا غادي نخلطوا ديك الزبده مع الحليب. غادي نضيفوا، عفوا نسيت ما ذكرتش، بزيت المائده. غادي نضيفوا جوج معالق كبار ديال زيت المائده. الحلقه الثانيه. دابا نخلطوا ديك الشيء في الاول. دابا غادي نخلطوا هاد الشيء في الاول باش تذوب لنا ديك الزبده. كما قلت لكم تبقاو بالتحريك باش ما تحرقناش لاصوص، وما تزيدولهاش العافيه بزاف. خصكم تبقاو كتخلطوا. دابا غادي نضيفوا لي ساشي ديال الكاكاو. نخلطوهم حتى هما عاوتاني. هادشي مزيان. نبقاو مع التخليط مستمر.
فكنتمنى تجاوبوني في لي كومونتير شنو بغيتو زعما نشارك معاكم بالنسبه للوصفات. عطاوني اقتراحاتكم. نضيف هذا، غادي نضيف دابا الشوكولا. باش كيزيدو يغلقوا اللون. هانتوما كيما كتشوفوا كتجي ميغوار برا باقا سائله شويه، وهذا كما قلت لكم كتبقى تقصى مع الوقت بوحدها. غادي نزيد هاد الطريفات بقاو لي باش نضيف عاوتاني واحد الطريف. هانتوما معايا باذن الله. فهنا لاصوص ديالي راه وجدات. كما شفتوا هذه هانتوما كيما كتجي ميغوار. دابا عاد تزيد تشد راسها كما قلت لكم. شوفوا جايه واخا تشوفوها سائله كنخويوها على الكيك ديالنا. وهانتوما الكيك ديالنا راه وجدات كما كتشوفوا. جبت واحد الغطار ودرت عليه واحد الشبكه باش نحط الكيك ديالي ونقطر عليه هذيك لاصوص اللي وجدت معكم. دابا غادي نبقى نخوي عليها لاصوص كما شفتوا راني خليتها هي بدات تقصح. دابا غادي نبقى نخوي. لا ما نفعتش معايا هاد الطريقه غادي نخوي كلشي في دقه واحده. بالي نخوي غير بها الكاسرونه. بامكانكم تخليوها هكا، بامكانكم تزينوها. انا ما كنتش غادي نزينها، في التالي قالت لي ماما نزينها غير بالكلكاع. حتى انا كنت كنزينها بالشوكولا البيض ما لقيتوش في الدار وما متوفرش عندي. حتى هكا كتجي زوينه. دابا خليتها تقطر.
عندي واحد شويه ديال القرقاع، ندي نضيف عليها شويه. ونقدموا معاها شي عصير. هكا نبدلو شويه الجو ديال الملل. نوضوا على البنات ديروا شي هوايات. رمضان قرب. واللهم بلغنا رمضان. بالنسبه للتزيين كيبقى على حسب الاختيار نتي وانت شنو عندك في المنزل، يمكن لك ديري اللي بغيتي. هو قلت لكم تاع الشكلاط البيض كيجيبها كندير غير خطوط بحال دابا خط هنا في البيض، خط لهيه، عاوتاني نخلي واحد المسافه ما بين الشوكولا الكحل والشوكولا البيض، كيجي ما شاء الله روعه على في التزيين واعر. فهذا هو الشكل النهائي ديال الكيك ديالنا. كنتمنى يكون الفيديو نال اعجابكم وكنتمنى تجربوها حيت كتجي ما شاء الله. انا في المذاق كما قلت لكم واعره. بالنسبه انا درت هنايا لاصوص باش حتى اللي بغى يزيد لاصوص كتجي زوينه. هانتوما غادي نقطع واحد الطريف. انا بغيت نقطع لكم الطريف وهو طاح. بغيت نجبدو قالك غادي يطيح. هانشو حضيو. هانتوما كيما كتجي هشيشه. كلكم تحضروها في العيد او من يجيو عندكم الضياف. فكنتمنى يكون الفيديو نال اعجابكم اخواتي في الله. واللهم عفوا اللهم بلغنا رمضان. واستودعكم الله التي لا تضيع ودائعه. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.